اسم موجود في العالم وحمد برشا عباد، عباد باهين وعباد مش باهين، وحمد أنا زادة. محمد مختلف عني، مش كيفه في حاجات. En fait, après la révolution, c'était une obligation pour moi de partir. J'ai dit, Mohamed, si tu veux continuer le cirque, il faut que tu partes. Sinon, tu vas crever ici. Pour moi, la France mieux que ici. Je pense que ça sera toujours difficile pour lui. C'est un combat avec sa culture, avec sa famille, avec son vécu. Il y a quelque chose à régler. Car il n'y a pas une personne en Tunisie qui aime le cirque. Ces gens-là, ils pensent qu'à leur argent. C'est différent de travailler avec les artistes tunisiens ou en Europe ou au Canada. Il y a un côté très clean, on apprend la technique comme on apprend la gymnastique. On est pas mal conditionné. Dès que tu passes sur les plumes, on est vraiment dans quelque chose de très fort visuellement. Maintenant, le visuel a pris le dessus sur ce que tu racontes. Ça fait 2 ans que je suis parti, mais c'est toujours ces moments-là. Je me souviens de ma famille, mes amis, mon pays. نحن عم نشوف مشاهد من واحد من الافلام يلي رح بيشاركوا بمهرجان طرابلس للافلام الوثائقيه، ولنحكي اكثر بنرحب بضيفنا لليوم الياس خلاط، مؤسس ومدير المهرجان. اهلا وسهلا فيك استاذ الياس. الى جانب المهرجان الاساسي اللي بتعملوه بافريل، نحن هلا رح نشهد على ثاني سنه للمهرجان الافلام الوثائقيه. كنا عم نحكي عن الفيلم، هو كندي فاذا هو كندي عن مدرسه سيرك بتونس بعد الثوره سكرت، وهيئته مثل ما فهمت انه هالسنه هيئته رجع وزاره الثقافه رجعت اهتمت فيها، شغلت الموضوع. رue de la Victoire هو عنوان هالفيلم اللي هو اسم شارع بتونس، واسم الفيلم كمان بنفس الوقت. اوكي، لكن هيدا فيلم من مجموعه الافلام السبعه الوثائقيه يلي رح يستقبلها المهرجان، والمهرجان كمان ما رح يتضمن بس عرض افلام، وانه كمان في ماستر كلاس يلي هي محطه يمكن اساسيه وبينطروها كثار خاصه مع ضيف المهرجان لهالسنه. صحيح، هادي زكاك المخرج، هادي زكاك المتخصص بالوثائقيات. شو رح بيقدم هادي خلال هالماستر كلاس؟ هي نهار السبت رح هي نهار السبت 27. الماستر كلاس هي اول شيء عن طريقه صنع الوثائقيات، بنحكي تقنيات اكثر، بنحكي عن مسيرته هو كمان بالميكينج اوف تبع افلامه. في كذا فيلم هو عملهم اساسيات، حنشوف الميكينج اوف تبعهم ويناقشهم مع مجموعه من المتخصصين اكيد بطرابلس، طلاب او انديبندون او مخرجين مستقلين تخرجوا ما من زمان، لحتى نوعي على موضوع أهمية الدوكيو ميكينج وكيفية صنع الدوكيومنتري الوثائقي، لأنه في كتير ناس ما زالت لليوم بتخربط يمكن بين الريبورتاج والوثائقي والفيلم الوثائقي. اوكي، خلينا نقول فاذا انه المهرجان رح ينطلق ب 25 يستمر ل 30 من عدا نهار الاحد هو فري ب 28، السبت ب 27 ورشه العمل مع هادي زكاك، وباقي الايام رح بيكون فيها عرض ل7 افلام. كيف نقيتون؟ مين نقاهم؟ الافلام هن 7 وثائقيات طويله، هن اجوا على فيستيفال طرابلس، ترشحوا لمهرجان طرابلس للافلام، ونحن هيدي ثاني سنه بتصير انه قد ما بيجينا افلام وثائقيه، يعني بالسنه بيجينا بين 200 وال 250 فيلم وثائقي، حبينا نعطي مساحه اكثر، دونك من هديك السنه بلشنا انه عم نعرض افلام زياده خارج اطار يعني من الوثائقيات يلي تقدموا هديك السنه ما كان لهم مطرح، يمكن بالمهرجان تفتحوا لهم مطرح ثاني. دونك لما بصير الانتقاء الرسمي للفيستيفال بننقي 7 ل 8 يروحوا بالمسابقه الرسميه بالمهرجان بنيسان، وبننقي كمان بين ال6 و8 يروحوا تعملوا حساب الدوكيو دايز. اوكي، عم نشوف مشاهد من فيلم ذا كولرز اوف كاميليون. كمان في كتير رمزيه بهالاسم لانه الكاميليون بغير لونه حسب هو وين موجود. صحيح. بقى عم نشوف هذا الفيلم من وين؟ هذا الفيلم هو بلجيكي بس هو من تشيلي، هو قصه بالتشيلي بفتره حكم بينوشي. ملفت فيه انه في شخصيه اللي هو بيو للمخرج انجبر يشتغل بعهد بينوشي مع المخابرات، وهرب على برلين الشرقيه، واشتهر معروف اكثر هو كمراسل حرب. اشتهر اكثر بالتلفزيون ان فيت وكمراسل حرب، وبنى الكارير تبعه على اساس مراسل حرب، بس هو فعليا كان هربان من سيستم من حكم بينوشي. اوكي، قديش بالنسبه لكم استاذ الياس وبالنسبه لطرابلس اهميه هيك مهرجان؟
اليوم المهرجان عم بيجيب اجر على المدينه، وهذا شيء كثير مهم. نحن طالعين من فتره كانت كثير بشعه، والحمد لله الايام عم تتحسن. في مهرجان طرابلس للافلام خلق بظروف صعبه واستمر بعدها، وعم بيوسع مثل ما نكون شايفين. اليوم عندنا ايام طرابلس وثائقيه، دائما عم بيعمل فاريتي، عم نساهم بالمنطقه تبعنا كمان باطلاق بعض الاحداث اللي لها علاقه بالسينما. هذا شيء كتير مهم. عم نرجع شوي وشوي، عندنا ببليك عم بيكبر، لانه كمان ما كان في ببليك. نحن لما بلشنا بال 2014 عندنا 29 صاله سينما مسكره بطرابلس، وكنتوا بنشاط واحد، هلا صرتوا نشاطين بالسنه. 29 صاله سينما مسكره تاريخيه مسكره، بعدهم مسكرين. ايه، وفي منهم زالوا عن الخريطه خلص للاسف. يعني الدوماند ما بقى موجوده للاسف. كل شيء عم بيتغير ديموغرافيا ثقافيا بالبلد كله على مستوى البلد. فكمان بطرابلس اليوم اهميه هالشغله انه عم نرجع نوعي على ثقافه السينما، على امل انه الببليك يكبر ويرجع يفتح صالات. عم بيكبر معنا، وبس يصير في دوماند اكثر مشان تصير كمان بزنس، لانه هو بالنهايه شوبز. صح. اولاد بيروت عنوان كمان وثائقي من لبنان وبعد كندا وتشيلي. هو بلجيكي كمان هو بلجيكي بس انعمل تصور بلبنان. اوكي. كمان عن تاريخ الاماكن، شغله كثير مهمه، عن ذكريات وتاريخ الاماكن ان كان بوسط بيروت او بالداليه، منطقه الداليه، والصراع على الحفاظ على هالشغله. يعني في البور والكونتر دائما. دونك هو حول هيدا من لبنان اي افلام مشاركه؟ من لبنان ما في عندنا ولا فيلم. قبل ما ابلش خلينا نشوف اولاد بيروت بعض المشاهد منه. كنا عم نقول انه الانتاج بلجيكي بس المخرجه لبنانيه. صح، والفيلم انعمل بلبنان، والمنطقه هي حد الى جانب بيروت والمنطقه الداليه حد الروشه. اوكي، في افلام لبنانيه ثانيه؟ لا، ما في افلام لبنانيه السنه. ما كان في كثير. راحوا بالمسابقه الرسميه. مسابقه رسميه للمهرجان. ايه. اوكي، بس ما كان برايك الشرط الدوكيو دايز هو الافلام تتقدم على الفستيفال. اوكي، هيديك السنه كان في كميه اكبر من الافلام اللبنانيه تقدمت على الفستيفال. السنه لا، كان في كميه اقل. بس ما مرق شي فيلم لبناني او ما حسيت يمكن بيزبط تنقول بهالباقه الافلام يلي انتم اخترتوها او في معايير لا ما نحكي كانت؟ ضميريا ما اجى كثير افلام السنه 2018 ما اجينا كثير افلام وثائقيه لبنانيه. 2019 حتكون غنيه. يلي اجوا حولتوهم كانوا بالمسابقه الرسميه واخذ فيلم أخذ فيلم مونسيون سبيسيال دو جوري لبناني. خلينا نقول انه بالدوكي دايز ما في مسابقه تنقول رسميه وحكام، بس في جائزه الجمهور. الجمهور صحيح. هو يلي بيصوت خلال العروض. باخر كل عرض في ورقه بنقي علامه من 1 ل 5، وبالاخر بنجمع كل النقاط وبنشوف مين بيربح. اي فيلم بيربح. هيدا شو اسباني الفيلم او من امريكا اللاتينيه؟ عم نشوف بعض المشاهد منه. اوكي. Si me llega a preguntar el juez que si los muchachos los mataron por mi culpa. الباسو مكسيكي. اوكي. الباسو مكسيكي. الباسو كمان بيحكي عن فترة ظلامية بالمكسيك، وانتاج مكسيكي 100%. يعني كل يوم رح يكون في عرض لفيلم واحد؟ فيلمين، من عدا نهار الخميس نعرض فيلم واحد على الساعة 7، والسبت بعدين بنصير فيلمين 5:30 و7، 5:30 و7. السبت بس الماستر كلاس رح بيكون، ما رح يكون الجمعة 2-3 عروض أفلام كلها بالرابطة الثقافية. بالرابطة الثقافية بتصير على الساعة 5:30 وعلى الساعة 7. أوكي. أستاذ لياس خلاط، أهلا وسهلا فيك، بنتمنى لكم التوفيق والنجاح بهيدي الدورة، وكل سنة وأنتم بخير. أهلا وسهلا. بس بدك تضل معنا دقيقة لنقدم تقرير رح ننتقل من خلاله إلى جامعة بيروت العربية يلي استضافت فعاليات الملتقى الثقافي المصري اللبناني، وتخلى الملتقى ندوات ومحاضرات حول أهمية الحوار والثقافة. تقرير لزميلتنا بشرى عبيد.
العالم العربي بمراحل انتظار طويلة، دول عم تتأسس، دول عم تتفكك، مساومات وتغييرات، لكن هالشي ما بيمنع أنه يكون المفكر العربي والمثقف العربي بيبحث عن كل الوسائل لإعادة بناء الثقافة العربية. لذلك الملتقى الثقافي المصري اللبناني كان العنوان بجامعة بيروت العربية لمناقشة قضايا عربية حساسة. دور الثقافة في بناء الدولة الوطنية، دور الثقافة في مواجهة الإرهاب، دور الثقافة في مواجهة التطرف، دور الثقافة في مواجهة ما نعيشه من كثير من السلبيات في هذا المجتمع. يعني عم يرجع يوعينا على الأزمة اللي نحن عايشينها حتى نرجع يعني ناخد الطريق الصحيح يلي هو أنه نرجع نقرأ، نرجع نطلع أكثر، نرجع ننفتح أكثر ونتقبل بعضنا أكثر. اطلاع على الثقافة المصرية، ولازم نعرف يعني في نقاط كتير مشتركة وفي نقاط مختلفة. بنادوا بالوطنية والثقافة يعني كيف لغة الحوار تكون بناءة. نحن بوقت بأمس الحاجة نرجع نتذكر ونحكي عن الثقافة وعن الأمور اللي بتربط الشعوب ببعضها. شجع المتخرجين الجدد، الجيل الجديد، على نبذ ثقافة الاستسلام، يعني لا وظيفة إلا بالاستسلام. طلاب الجامعة اللي بيمثلوا جيل شبابي قد يكون أكثر تأثراً بالعالم الافتراضي، كان لهم حضور ورأي بهالندوات اللي بتهدف إلى تنشئة جيل غني ثقافياً. هذه المشاركة الشبابية هن المستقبل، وبالتالي نحن بدنا نشوف كمان شو الدور الحقيقي اللي بيقدروا يلعبوه. حل الواحد يتعرف على كل الحضارات والثقافات، وكمان كطلاب جامعة هيدا الشيء انه بخلينا نكون اكثر سيلف كونفيدنت. القاعة اللي فيها محاضرة بتكون ب60 وفوق. الثقافة مش هي مراكمة معارف لدى نخب، الثقافة هي مناخ، هي هواء. وسائل التواصل الاجتماعي جذبتهم كتير وتخلوا عن القراءة بصورتها التقليدية، لكن ده دورنا احنا كمان ان احنا نوجههم الى انه لا غناء لنا عن الكتاب والقراءة. صحيح نحن منتابع السوشيال ميديا وقليل كتير لحتى نقرا، بس ما فينا نستغني عن هيدا المحاضرات لانه بتعزز ثقافتنا وبتعتبر من الكونتينيوس ليرنينج بشغلنا. نحن كتلاميذ جامعة بهمنا نحضر هيك ندوات ومحاضرات كرمال نوعي على حضارتنا وثقافتنا وما ننجر الاشياء المزيفة اللي بيحكوا.